السلام عليكم الاخوات الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم الفيديو ديالي بصحه جيده ان شاء الله. كيف العاده كنشكر الناس اللي كيشجعوني بالاشتراكات ديالهم وبلي كومونتير ديالهم وبلي جيم ديالهم. اللي مازال ما اشترك عندي في القناه يدير لي اشتراك ويفعل الجرس باش توصلوا بالجديد ان شاء الله. واللي عجبو الفيديو يدير لي جيم وشكرا. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد مكمل غذائي اللي هو دوسيفوكس كومبريمي. هاد الاقراص هذه ديال دوسيفوكس هي مزيانه كما كيعرف الجميع. حنا في تقريبا فصل الخريف، يعني كيكون الجو متقلب بزاف، مما كيسبب واحد يعني بزاف ديال الامراض الفيروسيه، منها الزكام، الكحه، خصوصا عند الاطفال الصغار وحتى عند الكبار. هاد دوسيفوكس هذا مزيان، هو فيه مستخلصات يعني طبيعيه، بحال البروبوليس، فيه الفيتامين سي، وفيه مستخلص ديال الاوكاليبتوس، وفيه ايضا مستخلص ديال الزنجبيل، وايضا مستخلص ديال مسحوق العسل الطبيعي. دوسيفوكس كيتكون من مجموعه ديال مستخلصات النباتات الطبيه اللي مفيده للتقويه ديال المناعه، وايضا كتخفف من الالتهابات ديال الحلق وديال المسالك التنفسيه. كما كيعرف الجميع ان البروبوليس راه مطهر ومضاد للجراثيم، وايضا فيه الفيتامين سي اللي هو مضاد للاكسده وكيقوي المناعه، وما احوجنا في هذه الايام لرفع المناعه بسبب هاد الجائحه اللي كاينه. نتمنى من الله انه يرفع علينا هذا الوباء هذا في القريب العاجل ان شاء الله. وايضا كيحتوي على مستخلص الاوكاليبتوس اللي هو كيحيد داك الاحتقان اللي كيكون في الصدر، وكيساعد ايضا على التنفس يعني بصفه جيده. وحتى فيه حتى مستخلص ديال الزنجبيل. ايضا الزنجبيل راه هو مضاد للاكسده ومضاد للالتهاب، وايضا الالم اللي تيكون عندنا اثناء يعني فاش كنبغيو نكحو نخرجوا التنخيمه. والاستعمالات ديالو يعني كيتستعمل قرص واحد 3 المرات في النهار. وايضا ما كيتستعملش للناس اللي عندهم حساسيه لاحد المستخلصات هذه، وبالنسبه للمراه الحامل ما تستعملوش، وحتى المراه المرضعه الا بوصفه طبيه. دوسيفوكس فيه بكيه صغيره، وفيه حجم صغير عفوا وحجم كبير، وفيه ايضا دوسيفوكس سيرو. بالنسبه لدوسيفوكس سيرو فهو ايضا يعني فيه مستخلصات طبيعيه حتى هويا، وفيه يعني مكونات فعاله مستخلصه ديال صمغ النحل وديال تتساعد على الاخراج ديال البلغم المتراكم، وكيتستعمل الناس اللي عندهم التهاب الحنجره وايضا السعال وحتى اللي عندهم البحه. وكيتستعمل بالنسبه للكبار معلقه 3 المرات في النهار حتى ل4 المرات، وبالنسبه للصغار كيتستعمل معلقه صغيره 2 حتى 3 المرات في النهار. وايضا دوسيفوكس سيرو حتى هو ما كيتستعملش عند المراه الحامل وعند الطفل الصغير يعني الرضيع. اما بالنسبه للاطفال يعني 5 سنوات ما فوق غادي ماشي مشكل اننا نستعملوه. ودوسيفوكس كما كان راه مزيان، يعني كيبقى طبيعي، ما كيحتويش على المواد الحافظه، يعني فيه مستخلصات طبيعيه. بزاف ديال الناس دابا يعني ما كيبغيوش الادويه اللي فيها بزاف ديال لي برودوي شيميك وفيها يعني مستخلصات صناعيه، كيبغيو الحاجه طبيعيه. فهادو مزيانين دوسيفوكس فانيل ودوسيفوكس سيرو، هما بحال بحال، غير اللي عنده الكحه بزاف يعني وعنده البلغم وعنده يعني التنخيمه بزاف عامر صدرو ياخذ السيرو. وبالنسبه لي عنده غير في الالم ديال الحلق وضربو غير شويه ديال الريح وعنده الالم في الحلق ياخذ دوسيفوكس كومبريمي، راه مزيان. هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، واللي مازال ما اشترك عندي في القناه يدير لي اشتراك ويفعل الجرس باش توصلوا بالجديد ان شاء الله. ونتمنى تشجعوني
وشكرا.